السلام عليكم اخوان، كيدايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. على العموم كما كتشوفوا قدامكم اليوم غادي نصحح معكم وطني 2008 وتحديدا التمرين ديال الاعداد العقديه. التمرين ديال الاعداد العقديه اللي كانت عليه كيف ديما 3 ديال النقاط. كان السؤال الاول كيقول لك حل في المجموعه سي المعادله زد او كاري ناقص 6 زد زائد 34 كتساوي صفر. دونك على بركه الله نبداو. دونك السؤال الأول، حل المعادلة ديما في السي اللي هي زد أو كاري ناقص 6 زد زائد 34 كتساوي صفر. دونك باش نصيبو هاد المعادلة هادي كما كتعرفو كاملين بالدالتا، دونك لنحدد مميز دالتا. دالتا كلشي كيعرفو هو بي أو كاري، يعني هو ناقص 6 أو كاري ناقص 4 في أ اللي هي 1 مضروبة في 34 تساوي ناقص 6 أو كاري غادي تعطينا هي 36 إن شاء الله، ناقص 4 في 1 هي 4، 4 في 34 هي 136 اللي غيبقى ليا في التوتال هي ناقص 100. إذن الدالتا خرجت ليا ناقص 100. دونك يعني سالبة، غادي نقول ليه بما أن الدالتا خرجت لنا صغر من الصفر، إذن المعادلة تقبل تقبل حلين عقديين مترافقين هما، يعني كتقبل جوج حلول عدد المرافق ديالو عقديين اللي هو زد واحد كتساوي، انا نكتب لك لا فورم ديالو هو ناقص ب زائد اي الجذر ديال ناقص دالتا على جوج ا. اذا نعوضو كل حاجه بالقيمه ديالها. ناقص ب عندنا هي ناقص 6 مع الموال اللي كاينه تما غتولي هي 6 زائد اي الجذر ديال دالتا خرجت لي هي ناقص 100 مع عدة الموال اللي كاينه اونتر لا غاسين غادي تولي هي دونك مقسومه على جوج اللي غادي تعطينا هي 6 زائد جذر 100 هو 10 اي على جوج. دونك الا درنا عملنا ولا قسمنا درنا 6 على جوج زائد 10 على جوج اي، دونك زد ان يبقى لي هو 3 زائد 5 اي، و زد 2 غادي يكون هو زد ان بار، يعني المرافق ديالو هو 3 ناقص 5 اي. وما تنساوش مجموعة الحلول الله يرضي عليكم اللي هي اس تساوي 3 ناقص 5 اي و 3 زائد 5 اي. متفقين؟ اذا كان هذا هو السؤال الاول في التمرين ديال الاعداد العقديه بالنسبه للناسيونال ديال 2008. السؤال الثاني كما كتشوفوا، التي نعتبر في مستوى المنسوب الى معنى متعامل منظم مباشر او E1 E2 النقط A و B و C التي ألحقها على التوالي. اللحق ديالها هو 3 زائد 5 إي، B هو 3 ناقص 5 إي، و C اللحق ديالها هو 3 زائد 7 إي. دونك السؤال الثاني نحطو بعدا المعطيات ديالنا قدامنا باش ما نبقاوش نقلبو عليهم وسط من التمرين. زائد 5 إي، B هي 3 ناقص 5 إي، و C قلنا هي 7 زائد 3 إي. نكملو. قالك ليكون زد لحق النقطة ام من المستوى وزد بريم لحق النقطة ام بريم صورة ام بالإزاحة التعداد المتجهة اي التي لحقها هو هذا 4 ناقص 2 اي.
السؤال ألف بين أن زد بريم كتساوي زد زائد 4 ناقص جوج إي، ثم تحقق أن سي هي صورة أ بالإزاحة تي. دونك أول حاجة نطلب هو أنني نكتب الكتابة، نحدد الكتابة العقدية ديال الإزاحة. السؤال الأول لا ألف باردون. دونك باش كنبداو لتكن ام بريم اللحق ديالها زد بريم صورة ام زد بالإزاحة تي ذات المتجهة U اللي اللحق ديالها هو 4 ناقص جوج إي. دابا هاد الهضرة هادي كاملة لتكون ام بريم اللحق ديالها زد بريم صورة ام زد بالإزاحة تي ذات المتجهة U كتساوي اللحق ديال U هو 4 ناقص جوج إي. دونك كتجي هنا كدير تي ديال ام كتساوي ام بريم. كاين اللي كيوقع عليه واحد الخلط هنايا، شكون غادي يدير الاولى وشكون غادي يدير الثانيه. راه ملي كنقول لك ام بريم هي الصوره، مثلا بحال الشكل ديال الداله ملي كنقول لك 5 الصوره ديال 3، يعني اف ديال 3 كتعطيك 5. شوف اف ديال 3 تعطيك 5، يعني اف ديال ام تعطيك ام بريم. كتكافئ متجهه ام بريم هادي تتساوي متجهة الإزاحة اللي هي اللحق ديال المتجه هو اللحق ديال النقطة الثانية ناقص اللحق ديال الأولى تيساوي اش زد ديال أو. هادشي هذا كيكافئ أنها زد بريم كتساوي هي زد هادي صيفطناها على زائد إلا عوضنا زد أو باللحق ديالها اللي هو عندنا 4 ناقص جوج إي. بهذا غادي نكونو قد وصلنا لذاك التعبير اللي باغيين نبينو حنايا. السؤال الثاني شنو قال لك تحقق ان الس هي صورة النقطة ا بالازاحة تي. دونك باش غادي نبداو رد معايا البال مزيان، غادي نقول ليه اللي تكون اش قال لك السي هي الصورة ديال من. دونك غنبداو قال لك السي هي الصورة ديال ا. دونك غادي نبداو اللي تكون ا بريم صورة ا بالازاحة تي، يعني تي ديال اش ديال ا كتساوي ا بريم. هادشي كيكافئ إلا جينا هنا اللاير ديالكم غونبلاصينا. دونك هنا غتعطينا ا بريم كتساوي هي ا زائد 4 ناقص جوج إي. هادشي هذا اللي كيكافئ على أنها ا بريم غادي تساوي غنعوضو ا باللحق ديالها. ا عندنا هي 3 زائد 5 إي. دونك هانت 3 زائد 5 إي زائد 4 ناقص جوج إي. إذن ا بريم إلا حسبنا هادي مع هادي 3 زائد 4 تعطينا هي 7. دونك 5 إي ناقص جوج إي غادي تعطينا هي 3 إي. دونك هاد النقطة هادي شكون هي الإخوان؟ وصلنا لأ بريم خرجت ليا هي النقطة سي. ها هي. إذن سي صورة أ بالإزاحة تي. نتمنى أنه يكون هادشي هذا واضح. السؤال جوج باء قال لك بين أن هاد ب ناقص سي على أ ناقص سي كتساوي جوج إي. دونك غادي نحسبوها عادي، يعني باء سي ولا ب ناقص سي. دونك ناقص سي على أ ناقص سي تساوي غنعوضو كل حاجة بداكشي ديالها بالقيمة ديالها. عندنا بي شحال عندنا كتساوي هي 3 ناقص 5 إي. سي هي 7 ناقص 3 زائد 3 إي. دونك غتولي هي ناقص 7 ناقص 3 إي. أ كتساوي هي 3 زائد 5 إي. دونك ناقص سي هي ناقص 7 ناقص 3 إي. غنحسبو ضروري الحقيقي مع الحقيقي والتخيلي مع التخيلي. دونك 3 ناقص 7 هي ناقص 4 وناقص 5 ناقص 3 هي ناقص 8 إي. هنا الله يرضي عليكم إلا جينا نحسبو
3 ناقص 7 هي ناقص شحال؟ هي ناقص 4، و5 هذه هي زائد ولا زائد 2 إي تساوي. اش غنديرو باش غادي نعملو الفوق غادي نعملوه ان شاء الله بجوج، غتبقى لي هنايا ناقص 2 ناقص 4 إي على ناقص 4 زائد 2 إي. شوف معايا مزيان الله يرضي عليك، داك التعبير اللي باغي نوصلو ليه حنا شنو هو؟ حنا باغي نوصلو 2 إي، 2 انا لقيتها، دونك هاد الطوطال هذا اللي باقي خاصني نخرج منه إي تساوي. شنو غادي نجي انا ندير؟ انا غادي نجي نضرب في إي نقسم على إي جوج. دابا ملي كنضربو في إي وكنقسمو على إي اللي الفوق ما تتخليها ما تتقيسهاش ما تتنشرها ما والو، ونشر ليا إي اللي لتحت الله يرضي عليك. انا غتولي ليا ناقص 2 ناقص 4 إي فوا إي كلشي. إلا ضربنا هادي في هادي شحال غتعطينا؟ ناقص 4 إي، و إي فوا إي هي ناقص 1 مع هاد زائد 2 غتعطينا هي ناقص 2. هنايا إي باردون، دونك هادي مشات مع هادي، إذا بقات ليا هي 2. دونك داك العدد اللي حسبنا اللي هو بي ناقص سي على أ ناقص سي عطانا هو 2 إي. نتمنى أنه يكون هادشي هذا واضح ومفهوم. السؤال الأخراني قال لك استنتج أن المثلث أ بي سي قائم الزاوية وأن بي سي تساوي 2 أ سي. دونك واش غنبداو؟ هذا جيم غادي نقول ليه لدينا هاد بي ناقص سي على ناقص سي شحال تتساوي؟ تتساوي ليه هي 2 إي. الله يرضي عليك الشكل المثلثي ديال هادو راه حالات خاصة في الشكل المثلثي اللي هو 2 في الكونس. وقتاش ما تكون عندي إي بي كتكون هي بي في الكونس ديال بي سور 2 زائد إي سينيس بي على 2. إذا أستاذ إلا جينا فرقنا الخدمة ديالنا، المعيار ديال هاد بي ناقص سي على أ ناقص سي شحال كيساوي؟ كيساوي 2. والارغيمون ديال هاد بي ناقص سي على أ ناقص سي شحال كيقايس؟ كيقايس بي على 2 بي ترديد دو بي. هنا الفوق المعيار عبارة عن اش؟ عبارة على مسافة، دونك الفوق عندي المسافة بي سي، ولتحت شنو عندي؟ أ سي كتساوي 2 اللي كتكافئ إلا درنا جداء الطرف جداء الوسطين تعطيني بي سي كتساوي 2 أ سي. ولتحت الزاوية الارغيومون عبارة على القياس ديال الزاوية. هاد الزاوية كيفاش غنحطو ليها التعبير ديالها؟ كنقراوها بحال هكا على شكل المتجهات. هنا سي أ سي بي، هاد الزاوية سي أ سي بي شحال لقيناها تتساوي بي على 2 بي على 2 اللي هي 90 درجة. إذا داك أ بي سي قائم زاوية في بي و قائم زاوية باردون في سي، يعني النقطة اللي كتعاود هي سي. وهاد الحساب هذا اللي لقينا، واش لقينا بي سي كتساوي 2 أ سي ولا لا؟ بي سي كتساوي 2 أ سي. دونك هذا هو الوطني ديال 2008 كما كتشوفوا. نتمنى انني نكون ما زربتش عليكم في هذا الناسيونال هذا. نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. الفيديو الجاي غادي يكون في نفس الناسيونال، غتكون فونكسيون ديال الوطني 2008 ان شاء الله.